Freeklane à l'époque كي بدينا ال groupe تاعنا، bon, les débuts كدا ولا صحابك يعجبهم الحال، قالوا من بعد يبروبوزيو لك l'idée تاع دير un groupe, donc on a eu l'idée de créer un groupe. بصح الاسم انا pour moi كانت c'est un élément très important parce que الاسم تاعك هو اللي رايح يديتيرميني انت واش راك تخدم موسيقى، واش l'identité du groupe, exactement. Donc j'ai fait mes recherches, لقيت باللي حنا déjà le style musical ما عندناش un style précis تاع موسيقى, on est dans la variété, on est dans la pop algérienne, يعني تلقى اغنيه في الشرق الاخرى في الغرب ما كاش. D'ailleurs, j'aimerais bien, c'est l'occasion باش نقول باللي كاين شويه ناس اللي بالك ils sont pas bien informés، يقول لك هذاك groupe تاع قناوي ولا هذاك groupe تاع كذا. Non, حنا on est dans la variété, يعني on est dans la pop algérienne. تقدر تسمع اغنيه راي، تقدر تسمع اغنيه قناوه، تقدر تسمع اغنيه شعبي, on n'a pas de tabou, on est libre. Donc maintenant, d'où le nom, d'où le mot free اللي نلقاوه Freeklane من الحريه. ايكلان هذه clan اللي هي l'abréviation تاع ايكلان هما les anciens esclaves في la société amazigh، يعني في le Nord Afrique. كانوا ايكلان هادوما كانت الطبقه تاع العبيد في هذاك الوقت، وين كانت واحد الطبقيه في la société، و les ايكلان هادوما كانوا هما الطبقه. هو جمع الدنيا، جمع اكلي، d'où le nom اكلي. D'ailleurs, le nom اكلي يقول لك بكري كانت مرة اللي يموت لها ال bébé تاعها، كي يزيد عندها un autre bébé تسميه اكلي باش الموت تهرب منه. هادو في الاعتقادات تاع بكري. Donc كي تمزج بين الكلمتين هادو تعطيك العبد الامازيغي الحر، nuance à l'identité تاعنا parce que en majorité on est algérien و amazigh. وثاني باش نقولوا حنا on est libre musicalement، يعني ما عندناش un style précis اللي نقعدوا فيه. Même المواضيع تاعنا متنوعه، نحكوا على مواضيع اجتماعيه، على الحب، نحكوا على مواضيع اللي تمس يعني كل الامور اللي تجول في الخاطر تاع. يعني في البدايه حتى الاسم خيرتوا اسم يعني يعطي رمز للغناء تاعكم. وفي في الاغنيات ولا الالبومات تاعكم دائما كاين la touche هذيك nord-africaine, africaine parfois. Oui. يعني des sonorités africaines. Exactement, les sonorités africaines. En fait, انا نقول لك باللي le répertoire ولا الموسيقى تاع الفنان اللي تمشي معاه في la carrière تاعو تعبر على le moment هذاك الانسان، واش الفنان واش يكون عايش واش يكون يسمع بزاف. انا في l'époque تاع l'album par exemple Nomade كنت beaucoup plus penché على la musique africaine، وين كنت نسمع la musique africaine كيما نقول لك بكاع les styles تاعها، المالي وروح، و même on a eu l'expérience. Salif Keita. Exactement, Salif Keita, Habib Kouyaté, musique malienne ولا même la musique. درت même clip. درت clip, exactement, درت كليب. في المالي نظن ولا في البوركينا فاسو؟ درت un clip في تامنراست الامازيغيه اللي qui a été tourné في تامنراست، وين جبنا ثاني la participation تاع سعيد le chanteur تاع du groupe تيكوباوين اللي نحييه، اللي دار la touche تاعو تما. Après, bon, récemment درنا le clip Allo Allo dans un décor carrément africain. معناتها هذيك النزعه الافريقيه دائما عندي parce que نحب الروح تاع l'Afrique. J'ai eu l'honneur d'aller voir des pays هكا، وين فيزيتيت par exemple l'Afrique du Sud وشفت كيفاش عايشين، وتحس باللي شغل حنا منهم وهما منا، حنا كامل افريقيين. كلمة افريقيا ماشي معناتها لازم تكون سمر. سمر ولا تكون اسود البشرة، حنا كامل كيف كيف، وهذا هو الثراء كما يقولوا الثقافي والبشري تاع l'Afrique.